السلام عليكم متتبعين قناة ديجا شانيل. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. كنرحب بكم في فيديو جديد. اليوم انا بغيت نقترح عليكم واحد الفيديو اللي هو عبارة عن شرح لدرس من دروس اللغة الفرنسية المستوى السادس ابتدائي. كلنا كنعرفوا دابا في هذه الفترة وصلنا لنهاية السنة الدراسية، ودابا التلاميذ ديال المستوى السادس ابتدائي كيستعدوا كيبريباريو كيوجدوا باش ينجحوا ان شاء الله في الامتحان الموحد لنيل شهادة الدروس الابتدائية بالتوفيق والنجاح ان شاء الله لجميع الوليدات. نبداو على بركة الله. الدرس ديال اليوم يكون درس في مادة أو لا غرامير. أول درس عندنا في مقرر السادس ابتدائي هو لي تيب دو فراز. أنا غنحاول نشرح لكم باللغة العربية بالدارجة بطريقة مبسطة جدا باش الوليدات يتمكنوا من الفهم بطريقة جيدة. لي تيب دو فراز يعني أنواع الجمل في اللغة الفرنسية. لي تيب دو فراز أنواع الجمل. il existe 4 types، يعني في اللغة الفرنسية كاينين 4 ديال الأنواع ديال الجمل. 4 types. la phrase déclarative يعني جملة إخبارية، كتعني ديكلاراتيف إخبارية، كتخبرنا بشي حاجة، كتعطينا واحد المعلومة. apporte une information يعني كتعطينا واحد المعلومة ولا كتخبرنا بشي حاجة. se termine par un point ou 3 points de suspension. يعني هاد الجملة الإخبارية la phrase déclarative كتعطينا واحد المعلومة، كتخبرنا بواحد المعلومة، كتنتهي بنقطة و 3 points de suspension، نقط الحذف. هاد النقط بثلاثة كنسميهم بالعربية نقط الحذف، les 3 points de suspension. exemple: la maîtresse a fini les corrections. هاد الجملة هادي كتخبرنا باللي الأستاذة أنهت التصحيح، يعني خبراتنا، عطاتنا واحد المعلومة. آية كما كتشوفوا انتهت لنا بالنقطة. se termine par un point. النوع الثاني اللي هو la phrase interrogative، يعني جملة استفهامية. la phrase interrogative جملة استفهامية. sert à poser une question يعني كتطرح لنا واحد السؤال. se termine par un point d'interrogation تنتهي بعلامة استفهام. exemple هنا كتبت لكم واحد المثال: vas-tu à l'école? Vous voyez que cette phrase se termine par un point d'interrogation. Alors la phrase interrogative هي جملة استفهامية كتطرح لنا واحد السؤال وكتسالي بعلامة استفهام. se termine par un point d'interrogation. Un autre exemple, par exemple, est-ce que tu vas à l'école? On commence par est-ce que. هي راح تاهي نفس الجملة ولكن هنايا غير بديناها باسكو. تاهي une phrase interrogative. ou bien avez-vous nagé? avez-vous nagé؟ حتى هاد الجملة راها جملة استفهامية. كان بدينا بالفيرب avez-vous حيت عندنا une phrase interrogative ديما كنسبقوا لو فيرب قبل لو سوجي. هنايا عندنا النوع الثالث la phrase exclamative. la phrase exclamative
يعني شنو هي باللغة العربية لا فراز اكسكلاماتيف؟ يعني جملة تعجبية، يعني كتعطين اكسبريم ان سونتيمون، كتعبر لينا على شي حاجة، يعني على فرحة ولا على يعني الا كنتي متفاجئ، يعني كنسميوها اون فراز اكسكلاماتيف، يعني كتعجب ملي كتقول هاد الجملة، كتعجب من شي حاجة. se termine par un point d'exclamation. Se termine par un point d'exclamation. هنا درت لكم واحد المثال، un exemple. Quelle joie de savoir lire. Quelle joie de savoir lire. يعني هنا كيعبر على الفرحة ديالو باللي انه ولا كيعرف يقرا. se termine par un point d'exclamation. والنوع الأخير اللي هو la phrase impérative sert à donner un ordre, un conseil ou une interdiction. يعني هاد الجملة بحال غنقولوا جملة فيها الأمر، كنأمرك أنك دير شي حاجة، ولا كنصحك دير شي حاجة، ولا كنمنعك أنك دير شي حاجة. se termine par un point ou par un point d'exclamation. يعني هاد الجملة هادي impérative اللي فيها الأمر، اللي ديما كتبدا commence par un verbe، ديما كنبداوها بفيرب في l'impératif، يعني كيكون مصرف في الأمر. se termine تنتهي par un point، تنتهي بنقطة، ou par un point d'exclamation أو علامة تعجب. هنايا كتبت لكم واحد ليكزامبل. sortez dans la cour. هاد الجملة هادي سالات بنقطة. cette phrase se termine par un point. sortez dans la cour يعني كنقول لهم خرجوا، كنعطيهم أمر باش يخرجوا. فاش كتعطي الأمر لشي حد يعني une phrase impérative. taisez-vous يعني كتأمر التلاميذ ديالك باش ينضبطوا ويسكتوا. taisez-vous. عندنا هنايا هاد الجملة هادي انتهت لنا بعلامة تعجب. se termine par un point d'exclamation. Alors, il existe, je répète, il existe 4 types de phrases. On a la phrase déclarative, la phrase interrogative, la phrase exclamative et la phrase impérative. كنتمنى انني نكون شرحت لكم شويه وبسطت لكم هذا الدرس هذا، ونتمنى من الوليدات انهم يراجعوا مزيان ان شاء الله باش ينجحوا في الدروس ديالهم. هذا الدرس بغيت نقول لكم غير باللي راه ما كيعنيش غير المستوى السادس بوحدو، يعني هذا الدرس كنديروه في المستوى الرابع، المستوى الخامس والسادس ابتدائي، يعني كيبداوه التلاميذ من الرابع، من المستوى الرابع ابتدائي وهما كيقراو حتى للسادس. ملي كيوصلوا للمستوى السادس كيكون بحال المراجعه، كيجيهم صافي يضبطوه ولا ساهل. ان شاء الله بالتوفيق للجميع التلاميذ وبالنجاح يا ربي امين، والله يفرحكم ويفرح والديكم بكم ان شاء الله. تسنوني في فيديو جديد ان شاء الله المره الجايه، اكيد غيكون على الدرس الاول ديال كونجوغيزون اللي عندكم في المقرر ديال المستوى السادس. انا بالنسبه لي راه كاينين شي وليدات ما شاء الله غيجيهم هاد الدروس ساهلين حيت ديجا قراوهم، خصوصا الوليدات اللي كيقراو في بريفي، ولكن راه هذا الشيء اللي كاين في المقرر. انا غادي نراجع معكم جميع الدروس ان شاء الله. الفيديو الجاي غيكون على لا كونجوغيزون. نتمنى انكم تفرجوا في هذا الفيديو وتراجعوا مزيان. خليتكم على خير وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. وما تنسوش ديروا الجرس، تفعلوا الجرس وتبارطاجيوا هذا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. ونهاركم مبروك.